لو بتدور على مؤثرات صوتية احترافية للمونتاج ومجانية كمان، فأنت في المكان الصح. في الفيديو ده جمعت لك أفضل حزمة مؤثرات صوتية بجودة عالية تقدر تستخدمها في أي مشروع، سواء فيديوهات يوتيوب، ريلز، أو حتى موشن جرافيك. بعد السلام والتحية، معاكم أخوكم أبو حمزة. خلينا نبدأ ونشوف المجموعة الجبارة دي مع بعض.